السلام عليكم. قبل لا أبدأ، لو بسألكم التطوع وش بتقولون لي؟ خلينا نشوف. ما هو التطوع؟ أنا بسألكم وقولوا لي بالنسبة لكم. تفضل. صح، تطوع. صح، تطوع، عطاء. هل ممكن يكون التطوع إجبار؟ في أحد بيجبرك تتطوع؟ لا. بالنسبة لي كلمة تطوع هي كلمة، لكن تحتها في سرد كبير لو بنقعد نتفصل فيها أنك أولوياتك تتغير. أنا كيف بساعد، كيف بحاول، كيف بثابر، كيف بعطي، بس أنه ما حد جبرني على هالشيء. أبدأ. كم متطوع عندنا هنا بالقاعة حاضر؟ كم متطوعين؟ ارفعوا يدكم. كم في منكم أحد تطوع بالسابق؟ تقريبا الكل، وهذا هو الأساس. أنا أبغى أتطوع. التطوع شيء فيكم أنتم. أنا فصلت حياتي، عملي، ساعات من حياتي عشان أبغى أساعد، أبغى أبادر، أبغى أعطي. فهنا تبدأ ترتيب الأولويات والمسؤوليات. زي ما أنتم تشوفون، سافرنا، رحنا أفريقيا، بورما، حدود، عند أماكن حرب، في أماكن عدم، في أماكن مجاعة، في أماكن جوع، في أماكن مرض، بصفة شخصية وبصفة طبية. نبي نساعد، نبي نعطي. وش اللي جبرني؟ في شيء جبرني؟ لا. أول شيء تقنع أهلك، هذا رقم واحد. رقم اثنين، لما تشوف العطاء في أول بذرة أنت زرعتها، يجيك بعدين ردود الأفعال والدعوات والسعادة اللي تشوفها بعين الآخرين، تقول الحمد لله أني تطوعت، الحمد لله أني ساعدت، الحمد لله أني أعطيت. فهذا كان هو الأساس. أنا ديما، وش اللي مخليني أكمل؟ ليش أنا مكملة إلى الآن؟ ليش أبغى أساعد دائما؟ بقول لكم قصة صارت لي أنا شخصيا. أوقات في صعوبات بتجي في حياتكم التطوعية، لأنه هذا مو بعمل، مو بمهنة، مو بشيء تأخذون عليه مكافأة مادية، أو حتى قبل ما يكون هذا ضمن برنامج الرؤية. وأنا أكثر واحدة سعيدة في الدنيا أنه صار التطوع من الضروريات في الرؤية 2030 اللي تم طرحها في البلد عندنا. الحمد لله، هذه نعمة كبيرة، لأنه صار كل أحد. ممكن أوقات الغصب يكون مفيد، لأنه فتح أبواب للناس ما كان في بالها أني أتطوع وتطوعت. أنا قدمت في دراسات عليا وقبلت، وكان ضمن اللجنة اللي سوتنا المقابلة في الدراسات العليا 5 أطباء. الاثنين هذولي، في 2 بقول عنهم سيب من الناس، واحد منهم رسبني لكن نجحت بعدين. بس اني رسبت ليش؟ لانه قالوا انت يا ديما التطوع اولوياتك، انت جاي تدرسين توقفين تطوع، ما له دخل. بالنسبه لي انا مرتبه نفسي، انا المطلوب مني اقدم الاشياء اللي اقدمها، انجح، اختبر، اقدم كل شيء وامشي عليه، ما حد له دخل باشياء ثانيه. التطوع هذا انا الان، ما حد من حقه يوقفك عن طموح، عن فكر، عن هويه صارت ديما تساوي تطوع، ما حد له حق. فلا عمركم توقفون سقف الطموح أو سقف التطوع، لأنه احنا في التطوع ليس لنا سقف كفاية، سقفنا غير منتهي، غير ما له حد. دائما انطلقوا، لا توقفون. بعدها رسبت ونجحوني وطلبت نقاش طويل وعدت، وربي ما يضيع حق. بعد ما خلصت الدراسات العليا من نفس اللجنة اللي قبلني، شخص في اللجنة نفسها كان سبب القبول أنه ديما كانت تتطوع وديما لها أعمال إنسانية، وتم قبولي في قسم الميديكال كومبرومايز بيشنتس، الناس اللي عندهم أمراض مو بس في الأسنان، في مجال الأسنان، المستشفيات.
وأنا أشتغل الآن في قسم للأمراض اللي عندهم زراعة أعضاء، عندهم سرطانات، عندهم أمراض مستعصية. وظفوني في هذا القسم بسبب العمل اللي أنا تطوعت فيه أو اللي أنا سويته. فالفكرة أنه لا توقفون. أنا جتني أيام كنت أرجع البيت أصيح أنه معقولة كذا يصير. بعدين قلت أكيد في شيء ربي كاتبه لي. وأنا كل يوم أنام وأقوم عمري ما أشيل هم بكرة. أدري أنه ربي كاتب لي رزق وتوفيق، وهذا اللي حطه ببالكم. تعطي باليمين يجيك باليسار، تعطي بظهر الغيب ربي بيوفقك بيفتح أبواب وجهك إلى يوم الدين ما راح تدري عنها. فهذه النقاط المهمة. إيش يخليني أكمل؟ الأعداد اللي في الصور، المتطوعين اللي يجون بدل المرة 1000 مرة، ما في شيء يوقفهم. في رمضان ما نفطر ولا يوم مع أهلنا، هذه جوا البلد. برا البلد نشتغل ونروح من الصباح، من الساعة أوقات 5 الفجر للساعة 2 بالليل. الله يكرمكم مجاري ندخل فيها، أمراض، تعب. أنا جاني كورونا وأنا في تنزانيا، مرضت 7 أيام حرارة 40.5. تحسبون وقفني؟ لا، بكمل. اللي مكتوب مكتوب، وإن شاء الله ما عندي خوف وبكمل دائما، عمري ما راح أوقف. فلا عمركم تخلون حد لهالموضوع، هذا الشيء دائما يخليكم تكملون. ودائما عندي نقطة مهمة في الأشياء هذه. بقول لكم قصة بعد، يمكن هذه أول مرة أتكلم بهذه التفاصيل، كنت أراجع نفسي مليون مرة اليوم أقولها ولا لا، بس بقولها. في سالفة صارت لي في أول رحلة، لأنه إحنا عندنا في التطوع في تصوير، أوقات يقول لك لا تصور حرام، بس أوقات نحتاج الصور عشان توصل رسالة، وهذا اللي صاير. في أشياء نبيكم تشوفونها لأن ما راح تشوفونها لو ما صورنا. مو الغرض إنه إحنا نسوق بضعف الآخرين أو حاجتهم، لا. فأنا لما ولدت عندي تشوه خلقي في وجهي، وشيء متعايشة معاه من زمان، عمره ما وقفني. كان بالنسبة لي أتوقع توقيع هوية، هذه أنا. في واحد كان معنا في رحلة من الرحلات في الحدود، في ولد أهله كان من اللاجئين السوريين. أهله أتذكر صار تفجير وتوفوا الأهل، وأمه كانت مبتورة الساقين، وكان يعني قصة دمار بشكل يعني ما في أي مشابهة ولا مقارنة بشيء أنا مريت فيه. أنا واحدة الحمد لله ربي رزقها أهل متعلمين مرتاحين، ربي يسر لها الأمور ومشت، وكل شيء كان، رغم أني يمكن سويت 27 عملية من وأنا صغيرة إلى قبل 3 سنوات. تحسبوني وقف؟ أبدا، بالعكس. جاء هذا الشخص قال لي ديما نبغاكي. هذه أول رحلة تطوعية لي مستحيل أنساها. مسكني على جنب قال احنا نبغاك تقولين للولد اني انا حاسة فيك، وترى انا اشوف وجهي، ابغاك تكون لا يضيق صدرك انه اهلك كذا، انت كمان محروق. كان هو الولد. هل تقارن الحرق بالقصة اللي صارت بالشيء اللي انا فيه؟ لا طبعا. فقلت له اوكي. جاء اللقاء ما تكلمت ابدا ولا قلت ولا كلمة. فانهبل الرجال. شلون؟ يوم خلصت قلت عمرك لا تتاجر بمشاعر الآخرين، لأنه هذا عيب. فهذه القصة مستحيل أنساها، لأنه لا عمركم تخلون أحد يتاجر بعواطفكم أو عواطف الآخرين. دائما خلوا لكم رأي، لأن أنا كان ممكن أسكت، أقول أول مرة أول فرصة لي بتكلم، بس لا. فدائما خلوا رأيكم لأنفسكم، لا أحد يتاجر فيكم. هذه أهم النقاط. أنتوا تساعدون بعملكم التطوعي؟ في شيء يتغير؟ في شيء يصير؟ لما أنت تتطوع، أنتم الحين المتطوعين، هل أنتم أنجزتوا شيء؟ تحسون أنكم قاعد تسوون شيء؟ إيه؟ هل ممكن كان يصير هذا اللقاء بدون متطوعين؟ مستحيل. التطوع شيء كبير، شيء تساعد. التطوع فيه طبي، صحي، توعوي، مجتمعي، من وإلى، ما له حد. اختار أنت وين تبي تكون وبتلقى نفسك، لكن اعرف وين بتروح. عندنا مبادرة كانت قبل فترة، كان في أمس كلام ذكرني بعلاقة الجار من أستاذ فاضل. فأيام كورونا لما صار عندنا الحجر الكلي، كان عندنا 24 ساعة ما كنا نطلع من البيت. بعدين صار في تاخذ ساعة أنك تطلع في نطاق ضيق. هذه كانت أول مرة أتوقع للحارات، تمشون في الحارة تشوفون الناس معاكم. عمركم شفتوا أماكن الحارة؟ لا. فسوينا صندوق تم تبنيه من منظمة
من جهة رسمية، وكانت الفكرة أنه سابع جار يهدي جاره. وبدت الفكرة من الرياض، من الدرعية إلى كل السعودية، انطلقت وصلت كل أنحاء المملكة. ومن هذا الفكرة أحيانا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، واستفدنا من جائحة خلتنا نعرف الجار، نحب الجار، نسأل عن بعض، نخاف على بعض. فكل اللي أبي أقول لكم من ناحية أنه أنا دين إيش علمني التطوع، أنه دائما أقول لكم كل شيء يبدأ بخطوة، فاجعل تلك الخطوة خطوة خير.